السلام عليكم اخوان. كلشي مزيان هانيه. اليوم غادي نهضر لكم على الاجراءات الاولى اللي خص الواحد يدير فاش كيجي لكندا. حنا شحال من واحد كيجي ليمات الاولى ما كيعرفش باش كيبدا، ما كيعرفش باش يسالي وتيبقى تالف وكيضيع الوقت. اوغ كو في الاول خاص الواحد يزرب على شحال من حاجه يحيدها عليه باش يكون غادي فهمتيني. الامور هي هذيك، خاص الواحد يدير ان بلان باش ما يتلفش. الامور الاوليه اللي فريمون فهمتي اساسيه راه باينه. اول حاجه فاش كيوصل لواحد لاروبور خاصو واحد الساعه ولا ساعه ونص، هذيك حاجه عاديه خصو يدير حسابها على ود البيرو دي ميغراسيون. خصو يدوز منه باش يطبعوا ليه ديك لا كونفيرماسيون ديال الار بي ديالو في لاروبور. مورا فاش كتخرج من لاروبور، الا ما عندكش شي واحد بيان سور اللي غادي يجي لك لاروبور لا يديك، سواء كنتي بوحدك ولا مع لا فامي، خاص الواحد يوجد معاه الصرف على الطاكسي. فهمتيني، ما حتى تجي نتايا فهمتيني ما عندكش، ما تبغاش يصرف هو ليك ورقات ديال 100 دولار، يكون عنده واحد الصرف دي بي دو 20 باش يصرف. اولا سي جامي فهمتي عندك ابليكاسيون اوبر، كتكون كونفيغورا، راه سي بوسيبل دير لا كونفيغوراسيون ديال اوبر افيك لا كارت كريدي ديال المغرب. سينون راه كاين البوس نورمالمون 745 كيوزك من لاروبور حتى لباري اوكام، يعني السونتر فيل. اصلا ما بعيدش بزاف من لاروبور للسونتر فيل، شي 20 ولا 25 مينوت. والبي ديال لو بوس فيه بي ديال البوس وموراه بي ديال المترو. يمكن لك تشد المترو باغ اكزومبل من بعد وما حدك ما خرجتيش من الستاسيون، راه يمكن لك تبدل المترو توصل للبلاصه اللي باغي لها نتايا. البي ديال المترو وديال البوس داير 3 دولار 50، يعني الواحد خاصو يكون عنده السوانت باش يقطع البي، اصلا ما كيصرف لكش شيفور ديال لو بوس. سينو راه كيمكن لك تشري ان بي من الداخل من الايروبور، في باغ اكزومبل في شي ماغازان لداخل، راه سي بوسيبل. مي في حال تما خرجتي من الايروبور باغ اكزومبل وما خلصتيش، راه طلع لو بوس، راه ضروري فهمتيني ما خاصك السوانت باش تقطع البي ديالك. غير واحد القضيه خاص الواحد يدير حسابها، سيكو لي طاكسي ولا اوبر ما غاديش يبغيو يهزوك عندك الدراري، حيت هنايا لي السياج سي فريمون اوبليغاتوار. دونك شحال من واحد ما كيبغيش يغامر بلا كورس سون سياج، تيقول لك اودي انا ما عنديش السياج، راه ما نقدرش نديك. سينو راه هنا بعضياتنا كنتعاونوا، راه شحال من واحد انا كنت وصلتهم من الايروبور ما كنت شي مشكل، ما كتكون معنا في جروب ما كتعرفوش، تيقول لك اودي انا جاي معايا لا فامي سي فريمون ديفيسيل ما نقدرش نديبلاصا وداك الشيء، ما كاينش مشكل، راه كنتعاونوا بعضياتنا، ما كاين حتى شي اشكال. مي سينو راه الواحد الا بغا ديك الساعه ديال راسو باش يبغي يديبلاصا بوحدو، راه سوا كتخلي الكاش ديال الطاكسي ولا السوانت البوس. هذا بارابور بيان سور لو ديبلاسمون ديالك في الاول. من بعد لا بروميير جورني خاصك ضروري تاخذ واحد لا كارت اوبوس. تيقول لا كارت اوبوس سي لا كارت ديال المترو، سي ان ابونمون ديال الشهر كامل كيدير شي 84 دولار. سي فريمون بينيفيك باسكو الا بقيتي كتخلص بالنهار اولا فهمتيني كل بوس بوحدو، راه كتقام غاليه بزاف. سينو لا كارت ابونمون تمشي فوق ما بغيتيش نهار وليل 84 كتجيك مزيانه. الدراري الصغار ما تيخلصوش بيان سور قل من سيزون، ماشي مشكل، ما كتاخذ بهم والو، راه تيطلعوا فابور سواء من ناحيه لو بوس سواء من ناحيه المترو. هذيك لا كارت اوبوس اللي قلت لكم عليها، فيها المترو فيها البوس، فيها لو دو على فوا، دونك كتبقى فهمتيني هاني. حاجه اخرى، ملي كتاخذ لا كارت ديال البوس كدير لا كارت قبل ما كدير نيمبورط كيل ديمارش، كدير لا كارت ديال ان نيميرو دو تليفون. الواحد بيان سور يبعد من بالو فيديوترون باسكو غاليين بزاف، كياخذ لي زوت اوبيراتور باغ اكزومبل فيودو كودو، هادو دي اوبيراتور على بورتي. كدير لا كارت باسكو كل اورغانيزم كتمشي ليه تيقول لك ودي عطيني طون نيميرو التليفون اللي هي فهمتيني هنايا ضروريه. كتاخذ لا كارت ديال التليفون ديالك، فوالا مورا كتمشي دير الناز. اول ديمارش هي الناز، يعني نيميرو سوسيال. كتمشي سيرفيس كندا، كطابي غير في جوجل جي بي اس سيرفيس كندا. والواحد في الاول خاصو ضروري ذكرتوني خاصو ياخذ لابلمون ديال التليفون يكون فيه باغ اكزومبل او موان 4 جيجا ولا 5 جيجا ديال الانترنت، باسكو في الاول ضروري ما كتستعمل الانترنت. الديبلاسمون ديالك باش كتشوف البيس فين غادي اين مترو تشد ضروري فهمتيني، وكتسهلك بزاف لا كونيكسيون انترنت. ديكو كتقلب على سيرفيس كندا باش كدير الناس ديالك. موراها بعدا في لاروبور فاش كتكون في الاول تيقيدوك في واحد لا فورماسيون ديال لانتيغراسيون اللي فيها 4 ايام. الواحد هادي صراحه يديرها باسكو الا فريمون انتريسون، كتعرف بها فهمتيني شحال من حاجه بارابور كندا بارابور
العيشه هنايا بارابور شحال من حاجه سي فريمون انتريسون. كتكون فورماسيون فيها 4 ايام وساهله كتاخد فيها اون اتيستاسيون ديال ديك لا فورماسيون. من بعد كدير لانسكريبسيون في لا رامكو ديال لا سونتي ساشون بيان كو 3 ايام الاولى الواحد ما تيكونش اسيوري ميزا با لي فام اونسانت تيكونوا اسيوري. الواحد الدراري الصغار ما تيكونوش اسيوري. الواحد تيقول لك سوا يدير اون اسيورونس بريفي ولا تيقول لك كاين اللي تيغامر وتيقول لك اودي انا ما نديرش نصبر ما ندير والو باسكو كتقام شويه قاسها وما كيديرهاش. هذا سا ريست ان شوا بيرسونيل ديال كل واحد. مي انا جو كونساي الناس ما يديروها باسكو ما تعرفش شنو كاين. شحال من واحد الله يستر وقعت ليه شي حاجه و اوغوزمون كانت عنده تيكون كوفير باسكو هنا لي تو سكي سونتي لي ميديكامون ان فات لي بريز اون شارج سي فريمون كوتو الا ما عندكش لاسيورونس. دونك كدير لي رامكو بارابور لا رامكو كيطلبوا منك ضروري دو بروف دو ريزيدونس سوا اون فاكتور ديال هيدرو كيبيك ولا فهمتيني ولا اون اتيستاسيون ان شي واحد ساكن معاك. باغ اكزومبل الا كنتي عند شي واحد كيطلبوا منك هذيك بحال الصريح بالشرف ان هذا السيد هذا راك ساكن عنده صافي كيمشي يسنيها باغ كياليزيا وكيعطيها لك كتدفع بها بروف دو ريزيدونس صافي. كدير لا رامكو ديالك. شنو اخر عاوتاني كتاخذ ان رونديفو بالنسبه لاصاك باش كتدوز بيرمي ديالك سورتو بالنسبه للناس اللي ديجا عندهم بيرمي كيسوقوا في المغرب وخصهم عارفين راسهم ما يشريو طوموبيله هنايا. فاش كتجينا عندك 6 موا انك تسوق بالبيرمي ديالك 6 موا. اون فوا كتفوت 6 موا هذاك البيرمي المغرب ما تيبقاش فالابل. يعني كتاخذ الرونديفو باسكو سورتو في الصيف تيكون الرونديفو بعيد بزاف. دونك ابين يجي فيك النوبه لو طون تبريباري بيان سور وتدوز البيرمي ديالك. كاين دو زونتروسيان ولا دو تيست تيوريك و تيست براتيك. ما كتخلصش عليه بزاف كتخلص واحد $11 ولا $12 للتيست وكتاخذ البيرمي ديالك. حاجه اخرى كيتقيد الواحد في اون فورماسيون سكون ابل اون فورماسيون ديال لونسمون دونتربريز باسكو في الاول تيكون الواحد جاي معاه فلوس ديال المغرب جاي مع الدرهم. هنا قضيه شويه طالعه الدولار كيحس ان فلوسو كيمشيو بزربه. كان واحد لا فورماسيون كيديرها فهمتيني كلشي اللي جا هنا انا درتها فهمتيني كلشي كيديرها اون فورماسيون ديال لونسمون دونتربريز فيها 3 موا كتجيك فيها واحد لا بورس فيها $3000. هذيك القرايه شنو هي؟ القرايه كتقرا غير يومين في السيمانه بلوتو غير جوج صباحات من 9 ل 12 اون فورماسيون على كيفاش دير اون انتربريز ماشي فريمون باش دير انتربريز غير على ود لا بورس ديالها باسكو كتقرا غير صباحات. اذا كان باغ اكزومبل ان كوبل وعندهم الدراري يقدر واحد يديرها باغ اكزومبل اثنين ولا اربع ولا الاخر يديرها في السبت والحد باش كتجيك ابري 3 موا واحد لا بورس اللي فيها $3000 كتعاونك. بالنسبه لنا كوبل راه كتجيك فيها $6000 يمكن لك تاخذ بها طوموبيله دير بها اللي بغيتي غير واحد لو ريفونو اللي كتدخل به انت باقي ما خدامش ومنها كتشوف الدنيا كي دايره. غير كدير دوك لي بروميير ديمارش ديالك انت ترونكيلمون وكتقرا اونتر طون كتاخذ واحد الريفونو ماشي كبحال انك كدير واحد لي ديمارش ديالك وانت باقي ما خدامش والفلوس ديالك ديال المغرب كتخسر فيهم بزربه. وفي الاول كتجيك قضيه صعيبه باسكو كتخلص كما قلت لكم بالدرهم الماروكان. ديك لا فورماسيون كدوز مساله بزاف ما فيها لا امتحان لا والو غير كتقرا ديك ان بيسي غير من الدار كدوزها وكتحيدها عليك صافي كتجيك ابري 3 موا ديك لا بورس ديالك. شنو اخر؟ لانسكريبسيون في ميدسان طرافاي. لانسكريبسيون في ميدسان طرافاي سا بوا بروند دو طون. الواحد خاصو يدير لانسكريبسيون في ميدسان طرافاي باش كيجاوبوك من بعد. لي زونفون كيجاوبوهم فيت في كيعطيهم ميدسان طرافاي. تقدر تكون انت عندك ميدسان طرافاي مراتك ان اوتر ميدسان اي ولادك دوطخ ميدسان ما سي با فورسيمون كيجيك ميدسان واحد بور لا فامي. هادي سي انتريسون باسكو دي فوا تكون عندك شي حاجه كتعيط للميدسان طرافاي ديالك فيت في كتمشي عنده وما كتشدش الصف في لي كلينيك. دونك هادو هما لي بروميي ديمارش اللي خاص يدير واحد. بيان سور ان كونط بونكار. لا بلوبار الناس كيديروا دي جاردان. علاش؟ حيت دي جاردان فيها هي اللي كتفيرسي لا بورس في فيت في الاول ديال لو موا. لي زوتر بونك كيتعطلوا شويه. دونك هادو غروسو مودو لي بروميير ديمارش اللي خاص يدير الواحد بنهارو باش كيفاسيليتي لانتيغراسيون ديالو. وبيان سور خصو يكون ديجا داير ان بلان في الاول شنو خصو يدير. اما هذاك لا بيرسون اللي كيجي لكندا وتيقول لك انا ما عرفتش واش غنخدم ولا غنقرا ولا هادي راه فريمون فهمتي تيلقى فريمون من بعد في ديفيكولتي باسكو تيتلف من بعد. دير ان بلان دو مارش افيك هاد
لي تروك اللي غدير في الاول افيك طون بلون اللي غدير نتا من بعد باش كتفاسيليتي لانتيغراسيون ديالك في ليمات الاولى. وبالنسبه لا دوموند ديال لي زالوكاسيون حتى هي نسيتها، يعني في لا بروميير جورني وبيا في ليمات الاولى كتعمر لي دوموند ديال لي زالوكاسيون. كاينين ثلاثه، لي زالوكاسيون ديال الفيدرال ولي زالوكاسيون ديال البروفانسيال، هذا بالنسبه للناس اللي عندهم لي زونفون. ولا تروازيام شوز اللي كيديرها كلشي سواء عندك لي زونفون ولا ما عندكش، ولا سيليباتير ولا ماريي، سي لا دوموند تي بي اس، حتى هي كتعمر وكيتصيفطوا بالثلاثه كل اورغانيزم في الجوا ديالو باش كيجاوبوك. دي فوا سا برون دو طون، المهم فلوسك ما كيضيعوش، كيجيك مثلا رابيل فيه كلشي. الا كانوا لي دوموند بزاف راه كتعطل، سا بوا برون حتى ل 6 موا من بعد كيصيفطوا لك فلوسك في دقه واحده. مي فلوسك ما كتضيعش، كيحسبوا لك لي كوتيزاسيون ديالك ولا لي زالوكاسيون ديالك من النهار الاول اللي كنتي جيتي به. صافي هادشي اللي كاين. دونك الواحد فهمتيني كما قلت لكم قاد الامور ديالو باش ديك الساعه يعرف شنو غايدير. ولا لا كارت اون كونسولار، كيمشي للامباساد المغرب كيدير لا كارت كونسولار ديالو. انت الا خاصك شوريقه عقز ديال اولا شي حاجه ضروري ما تطلبوا منك فهمتيني ديك لا كارت كونسولار. دي فوا تيعكسوا معاك باسكو ما درتيش لا كارت في الاول. هادي كديرها فيت في، كدير لها صباح ديالها، كدوز عندهم حق كتقول لهم حقا فوالا انا كاين هنايا كيطلبوا منك شوريقات، كتبعوا لك ديك لا كارت كونسولار ديالك صافي وكتكون ناضي. دونك هادشي اللي كان الاخوان. دونك الله يسهل الجميع، ولا كانت شي كاسيون مرحبا، ما كاين حتى شي مشكل. الله يسهل الجميع. غير هي في النهار الاول تيكون شويه ديال لافاتيك باسكو 8 سوايع ديال الطياره ما ساهلاش. موراها ديك الساعه ونص ديال لارابور باش كتبعوك لي كونفورماسيون ار بي، وعاد ديك الثمنه ديال الطاكسي اولا فهمتيني ديال افيك لا بيرسون اللي وصلك كتكون شويه قضيقاتها. مي كدوز. الله يسخر الجميع والله يسهل كلشي. يلا سيدنا، السلام عليكم، الله يعاون.